بتحية الإسلام أحييكم، سلام الله عليكم جميعا مشاهدي الكرام. كعدنا والعود أحمد. كالعادة جيت يعني بحاجة جديدة، يعني هي مش جديدة، يعني هي متواجدة، لكن la forme هي اللي جديدة. يعني هذه شغل قاعدة نخمم، فكرت فيها واخترعت الطريقة هذه تاع القلب. يعني أنا يعني أصلا كاين يعني الموديل تاع أنك ديري حاملة ال briquet أو حاملة الولاعة أو السيبور أو كل واحد كيف يسميها. المهم نبدأ مباشرة هنا نبدأ مباشرة في التفصيل، في طريقة التفصيل. هنا لازم يكون عندك طبعا هنا لشتت بقايا قماش سكاي، جلد السكاي. هنا نستعملو تقريبا شحال، انا هنا 14 سنتيم، هنا الطول تاع 14. راح دوك شاهدوا للاخير، دوك راح نحل لكم المستطيل ونعطيكم القياس بالضبط. يعني هذه كانت كبداية، انا كنت راح نفصل، ما عنديش حتى مقاييس، يعني عيني ميزاني، لذلك بدا ينهال عليا، بدات تنهال عليا، يعني بداو ينهالوا عليا الافكار، كيما اللي يعلقوا بها، كيما يعني كلش جا تلقائي. يعني مجرد ما حطيت جلد السكاي بديت نخدم، بدات تجيني الافكار. هنا يعني مانيش قاعدة فقط، كنت جيت قاعدة وكراني نحط لكم يعني بزاف حوايج بجلد السكاي، لكن هنا مازالوا عندي يعني افكار حنحطهم. الوقت حاليا فقط مش مسعفني. يعني في هذه الايام القليلة ترقبوا المزيد من اعمال سكاي. هنا القطعة البيضاء هنا يكون 10 19، الطول تاعها 19 سنتيم، وهنا 12 سنتيم، 19 على 12، البيضاء 19 على 12. هنا 20 23، هذا ال saumon 23 سنتيم على 15 سنتيم، 23 سنتيم على 15 سنتيم. هنا تحصلنا على مستطيلين، الطول تاعهم كما ذكرت سابقا. هنا راح نصمو شكل قلب، وطبعا لازم يجي لون ناقص على يجي لون اقصر من لون باش يندمجوا اللونين وتبان النتيجة جميلة. هنا انا رسمت قلب، هنا المحبذة لو ترسموا بقلم الرصاص، ما ترسموش بالسيال كيما انا هنا راني مجرد سرقت الوقت. يعني هنا نذكر المتابعات الكريمات والمتابعين، ربي يستركم انكم تبارطاجيو المنشورات تاعي، راني محتاجه سوايع والحق العام ومازال ما كملتش الشروط تاع القناة باش تتفاعل في اليوتيوب ويقبل على اليوتيوب. لذلك فضلا وليس امرا نتمنى منكم تساعدوني ولو بمشاهدة 5 دقائق للفيديوهات، او تمدوهم لاصدقائكم يشاهدوهم، او المهم انا حابة يعني بما أنها قناة مفيدة، وبما أنهم الأشغال اليدوية هذو شغل أنا نحب من طفولتي نهوى التصوير يعني، ونحب نرسخ هذه المعلومات، نحب نوثقهم، يعني نحطهم هكذا، ما نحبهمش يروحوا هكذا كهباء منثورا. لذلك نتمنى منكم أنكم تعاونوني، يعني تشاهدوا الفيديوهات، أو حتى واحدة مش قاعدة تشغل الفيديو تخليه يمشي. المهم أنا راني محتاجة سوايع. هنا اللي عندها يعني اللي كما نقولوا عندها يعني الميجات، يعني عندها الانترنت، تشغل فيديو، تختار فيديو من فيديوهاتي 10 دقائق او ساعة، او راه عندي الفيديوهات بزاف، تختار فيديو تخليه يمشي، يعني مش شرط راح تفرجيه، يعني شغل مساعدة، يعني تشعليه ولا شتت ما تفرجيهش. المهم حابة نكمل الشروط، يعني شتت مش من ذوقك، راه عندي طبخ وعندي خياطة، الميول تاعك هذا اذا حبيتي تستفيدي. اما اذا كنتي ماكش قاعدة وكانت عندك الانترنت يعني، فلا فضلا وليس امرا شغلي الفيديو، خلي نستفيدوا، يعني كما انا راني نفيد فيكم، انا ثاني نتمنى نستفيد، نتمنى نلقى تعليقات كذلك. شوفوا هنا الابيض جاني شوي كبير، راح نعاود نقص فيه. باش يجي شكله جميل لازم يبان لون ال saumon. هنا ماشي تتقيدوا باللون، اللون اختياري. انا هنا الطقم يعني راح ندير طقم بال saumon، لازم نكملو بال saumon. هنا راني بنفس اللون حطيت لكم rideau تاع potager، ولا تحبوا ديروا ايضا مثلا عندكم بلاكار يعني ما عندهاش الباب، تقدروا تستعملوا skaï وتجملوه وتخدموا به. هنا راح نخدم قلب صغير. شوفوا هنا هذه من بقايا القماش قليلة جدا، راح نخدم منها قلب صغير. يعني هنا لما نطلب انكم تساعدوني، نلقى يعني نلقى اللي يساعدوا فيا نلقاهم من بلدان اخرى وما همش من الجزائر. يعني حتى في التعليقات، يعني انتي وش راح تخسروا لما تحطوا لي like او تحطوا لي وردة او تحطوا لي يعني تعليق، يعني رايكم هل مليح مش مليح، تحفيز. يعني مش راح تخسروا والو، خصوصا الناس اللي استفادوا، يعني الناس اللي استفادوا. مثلا دخلتي عجبك، على الاقل اكتبي لي راه عجبني، اكتبي لي اي حاجه، يعني ورده، يعني مش مجرد يعني ما نلقاش، للاسف ما نلقاش تعليقات خلاص. واذا لقيت تعليقات نلقاهم تعليقات من دول الجوار، يعني نشكرهم بزاف بزاف، من المغرب، من مصر، من نلقاهم دائما يحفزوني بزاف، يعني نشكرهم، يعني شكر خاص يعني الناس دول الجوار، يعني والعرب كلهم مسلمين، كلهم إخوة. يعني هنا شوفوا راح نفصل اللي نعلقوا فيها من فوق، هذيك اللي تجينا العراوي اللي نديروهم من فوق. هنا اختياري طول تاعها، يعني ماشي شرط تقيدي بطولي انا، يعني تقدري ترسمي. وهنا الناس اللي يخافوا انهم يفسدوا ال skaï، ننصحكم روحوا اخدموا في الورق، حطوا ورق وخدموا عليه، ديروا عليه تصميم، ثم لما تصلح لكم التصميم وتلقاو المقاس مناسب، طبقوه على ال skaï. هذه اللي تخاف انها تفسد، يعني تكون مبتدئه، ديري ورقة وخدمي. شوفوا هنا راح طريقه التركيب. هنا لازم ايضا تاني هنا العروه، يعني كانت هذيك اللي راني نعلق فيها، يعني جاتني فكرة قاعدة نخمم، يعني ما كانتش في بالي طول، كنت راح ندير شكل مستطيل، ثم قلت يعني بما انني نخدم فيها علاش ما نزيد لهاش اضافه. جاتني الفكرة وانا قاعدة نخدم، وهي جاتني الفكرة فكملت. يعني هنا نترككم مع الخياطه. هنا ال saumon، الخيط ال saumon خيطوه بال saumon، والابيض خيطوه بالابيض. طبعا انا هنا كنت ال machine تاعي كنت نخدم بها في skaï، skaï كان باللون الاسود لذلك وفيها الزيت، لذلك لما جيت نخيط اللون تاع ال saumon شوفوا اطلق لي واحد الكحوله، راح نمسحها فقط وتروح يعني. لكن شوفوا هنا normalement ندير طرف قماش ونعقب نخيط به فتروح هذيك الكحله. هذه تدبيره تستفدتوا منها. هنا بالتوفيق للجميع، نتمنى انكم تبارطاجيو في المجموعات، عاونوني، راني جد محتاجه لمشاهداتكم يعني وتعليقاتكم ايضا. هذا راه مهم للقناة، يعني باش تتفاعل، باش يعني تنجح وتولي يعني معترف بها في اليوتيوب. راهي قناتي راه مازالت مبتدئة وراني نعدكم بالجديد، يعني راه مازال كاين، راح نجيب لكم ال cabas، نجيب لكم sac à dos، راح نجيب لكم افكار هايلة وديروها كمشروع يعني. فلذلك راح ندير لكم قداه من حاجه، يعني المخاد تاع الترك، راح ندير لكم حوايج بزاف. لذلك عاونوني باش ما لانني اشعر بالاحباط، يعني لا تعليق لا like لا نلقى المشاهدات ما على باليش حتى شكون راه يشاهد فيا. هنا يعني الناس اللي خافوا انهم يعلقوا تعليقهم يروح، نقول لكم يوتيوب راه في امان، يعني ما تتعلقوا ولا ما ذاك، ما كمش راح تنضروا، يعني عادي كيما تعلقوا في الفيسبوك، كيما تعلقوا في الانستغرام، علقوا في اليوتيوب عادي، مش راح يجيكم حتى ضرر. يعني هذه بالنسبة للناس اللي خافوا مثلا يقول لك نعلق ما يصرالي، انا راه ما يصرالكم والو، يعني اليوتيوب راهو امان، امن جدا. هاي هنا نقول لكم bye bye وبالتوفيق، ونتمنى هذه المرة نلقى تعليقات ونلقى مشاهدات، وبالتوفيق للجميع. نترككم مع بقية الخياطة وفي أمان الله. .